سيدنا داود كم من كان قديم جاب عشر بورود ابني في العالم كم من كان موجود في حبك هايم كما أمثل كما أقوى فنبوءات موصول فيه يا باب مقفول رأى حزقيا في المشرق مشمول بنور متعال قال هدرة في بتول فيها بلاقيها صوت دعوة لو ربوت وألوفي يا تابوت العهد بالذهب المطلي مدحك مثل الشهد وأصناف العسلي وبك إبليس انهاد من بعد الحيالي وبك اطمأنينا من بعد الخوفي يا جبل الله صور بيسوع سيدنا وولدتي وظهر من ابليس عتقنا من غير زرع بشر حتى خلصنا وتألم سيدنا عن شعب يوفي يا حوت العبر رائحة طيب فا سيدنا دبار وحملت بأسرى ووضعت وظهر نجم في الإصبع ووضع في مزوى بخراق ملفوف يا خشبا لا يسوس وجبلت البشرى وحملت القوت وانت هي حضرة ورجعنا الفيل بابنك دفعاء وبك ما أنا من بعد خوفي يا زخر الملة وأصحاب الترتيل نظرك مشتملة بشموس وتهليل وكواكب جملة فوق رأسك إكليل مين يقدر ينطق أو يسمع ويشوفي يا رؤيا ونزور أنظارك حبقور ابنك نور من نور خالق غير مخلوق في الإنجيل مشهور بالقول الموثوق مجدي في أبي ومجد أبي هو في يا زهرات الأطياء اشتاق رب لها يا مدينة وحيد والرب داخلها مركة طال لابني والنور شاملها ده ابنك هو وبالاب متح يا سلم مر راهب ابي يعقوب من فوق موضوع روح الله المرء قال الرب يسوع في الارض فمحجوب متحننا رحيما ورؤوفي يا شريا في الضار فيها غمر النار وانت هي ايضا مصباح الانوار بك كل الرضا فاز من الاضرار وبك اطمأننا من بعد خوفي يا سيون انت مسكن حقاني بكري وحملتي من غير ان
حقا ووضعتي كابن راني صار العالم فيه نور مكشوفي يا ديا وبها يا جر حرمك نور داود عنك أنباء في المزمور بفنون إله آلهة يظهر في صهيون وقد أكمل ما قد من أجلك بوصوفي يا طوبى يا صرت ملك قدوس أمدحك عينيا بنظام ما أزهارك أشعيا وتنبأ عاموس بحلول روح الله بالحشا والجوفي يا ضوء الفردوس يا قوة شمشون رأك ميخاؤوس وتنبأ نحو صر سوفونيوس وأنظرنا بعلوم قال الله ينزل كمطر فوق صوفي يعود كزهارون من غير ما فرع بأوراق وغصون فيه ولم تزرع يا هيكل صهيون منك الرب أسرع نزل سيدنا ليزيل الخوفي يا غصن الأوساد ومتوج بالنور رأى موسى إرهاد من فوق جبلي فما أحسن وأباد ذا الأمر المشهور شاع اسمي كل العالم بوصوفي يا فزجي ما بألوح مرمار سموك علماء كنزا جوهر سر من كتمان صار من كيم جهار بالجسد المو بيت حوفي يا أبة موسى سموك الأحبار كرمة مغروسة حاملة الأسمار بكر وعروسة من نسل الأطهار خدر بغير فسد للعارس موصوفي يا كرسي عالي فوق الرب مقيم شاء دانيال فوق الشاروبيم ولما شافوا جال لك كل التعظيم يا عذراء مجدك عالي موصوفي يا كرسي عالي فوق الرب مقيم رأه دانيال فوق الشاروبيم لما شافوا جاء لك كل التعظيم يا عذراء مجدك عالي فيها لوحا ما وسمات النار أشرق شمس من كيف الظل وفي أحشاك حل روح الله بعد كنعان بوجهه مصروفي مائدة من نور وطعم روحاني خلصنا بسرور من بطنك إنساني جاء وبطل الشرور وكيد الشيطاني وأعطانا جسده ودم الموصوفي يا نجمة تضوي وقت الصبحية قدس القديسين زهرة عطرية
وانتي يا مصباح دين الارثوذكسي وبكيت مقنينا من بعد الخير يا هيكل طاهر لحلول الله من كيسر خير اسمه بنا فهو قادر قاهر واحد من نساء تسبح له كل الربوات والقولو في اوعات الاسرة من ذهب صار والمن المختار في وسط مفارقه دم للدار بعد كان من فيه هو هي اقويت وبيك قد فيه يا لبس الهبات توهت العقال كم نص نبوات كم دحوى البقوال كم رأوا رؤيات كم ضربوا أمثال كم تحير فيك معلم مألوفي يا ينبوع الشهداء أنبع بالقدرة وقرتي من بعد ميلادك قدرة وإحنا مع أبو السعد أحولنا عبرة وفي مريم هيانا مدايح موصوفي وسلامي إلى الأضرة البيت الذين الأضرة أم إلهي قدرة يسوع علم الأسرة بسلامي إلى العبد في سر ولقى من يمدح شطرة تشفى في ألوفي بسلامي إلى العبد أنت تنزل العبد أم إلهي القدرة يسوع علم الأسرة وسلامي إلى العذراء في سر ولك من يمدح شطر عشق يقولوا في وسلامي إلى العذراء البيت لفين الأطر أم إله القدر يسوع علم الأسرة وسلامي إلى العذراء في سر ولك من يمدح خطر تشفى في وسلامي الى العطر انت تنزل الابكر ام اله القدرة يسوع علم الاسرار وسلامي الى العطر في سري ولقهر من يمدح خطر تشفى في بسلامي إلى العطر البيت لزين العطر أم إلهي القدر يسوع علم الأطر بسلامي إلى العطر في سر تلقى من يمدحك تشفى في ألوفي بسلام العطر البيت لزين العطر قدرة يسوع علم الأسرار وسلامي إلى العذراء في سري ولقهر من يمدح شطرة تشفى في ألوفي وسلامي إلى العذراء البيت لزين العذراء أم إله القدر يسوع علم الأسرار بسلامي إلى العطر في سر ولك من يم تشفع في أوك سنة.